السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. شكرا جزيلا لكل المتابعين الكرام. مرحبا بكم في فيديو اليوم غنشوفوا هذا الطابلة، هذا الكمبيوتر لينوفو يوغا 3 ما كيشارجش، عنده مشكلة في الشارج. تابعوا معنا لكي نكتشف معا العطل. بسم الله على بركة الله. هو الكونيكتور ديال الشارج عنده غريب شويه، عنده كونيكتور بحال اليو اس بي، هو ماشي يو اس بي ولكن بحال اليو اس بي. الكونيكتور عنده خاسر.
ما خدامش. يعني اورديني ندير له دوموند من بعد يجي نكمل الفيديو. من بعد ما جانا الكونيكتور اللي اورديناه اللي درنا لي دوموند، ما لقيتش ديالو بالضبط، وانما جا هو الراس بحال وانما الكونيكتور فين كيتحط في الكارت مير ماشي خوه. غنحاولوا ما يمكن نموديفيوه. الراس ماشي بحال ديال اللي كيركب في الكارت مير، كاين فرق يعني ما لقيناش. واللي مهم هو المنفذ الاول اللي كيدخل فيه اليو اس بي هو اللي مهم، وخير ان شاء الله غادي نموديفيكم.
إخواني وأخواتي، نأتي على ختام هذا الفيديو. إذا كنت أول مرة تشاهد القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. والسلام عليكم.